الجهاز الجديد طبعا مفاجأة، الجهاز سعره 165 ألف دينار عراقي. ذاكرة الجهاز 16، الكاميرا مالته 13 مكسل، ثماني النواة، مو رباع النواة، ثماني النواة. هذا شبيه الايفون 7. طبعا نطلع القطعة، يا الله، هاي القطعة. اللهم صل عليك يا نبي. هاي القطعة، هذا شبيه الايفون 7. ثقيل الجهاز. نفتح الجهاز. طبعا نفس ال design مال الايفون 7، ماكو اختلاف فيه، اختلاف بس التفاحة هنا، هذا الاختلاف مالته. هذا جهاز حبينا بس نفحص لكم. هذا ال SIM card مالته، شريحتين ياخذ طبعا الجهاز، SIM card 2 2 زائدا RAM. مطيك هنا تعليمات، منها تعلي الصوت، منها تسده، يعني هاي لزقه هنا للمعلومة. يعني هذا الجهاز، اللهم صل عليك يا نبي. هذا الجهاز الآن طبعا الكاميرا مالت الجهاز 13 مكسر مثل ما قلت لكم. اللهم صل عليك يا نبي. شوف ايش قد واضح الجهاز. طبعا هاي اكو لزقه هسه اذا تلاحظون، هذا شبيه الايفون 7، هذا شبيه الايفون 7. طبعا تقدر تدخل على صفحتي، صفحة الفيسبوك، وتقدر تدخل على صفحتي في اليوتيوب شمس الحرية، باليوتيوب اسمها شمس الحرية، وتقدر تشوف الجهاز ومواصفات الجهاز. طبعا هذا ال charger مال الجهاز، هذا الغلاف مالت الجهاز، يعطيك الجهاز وشكل، زائدا المواصفات الجهاز، يعطيك مواصفات الجهاز. قبل قليل انا راويتكم مواصفات الجهاز، العفو بالمقلوب يمكن ايه اللي ما منتبه. هاي مواصفات الجهاز، تقدر تشوفها وتقدر تعرف مواصفات الجهاز. سعر الجهاز 165 ألف دينار عراقي. طبعا شباب بدون مجاملة، التاتش مالته كلش سريع، كاميرته حلوة، المعالج مالته حلو، جهاز خفيف دا تشوفونه. طبعا اكو طلبيات هواي دا تصير علي من باقي المحافظات، ونشكر جميع الاخوان اللي اشتروا من عندنا اجهزة، وقدرنا نوصل لجميع محافظات العراق، للبصرة، للناصرية، للسماوة، للديوانية، للحمزة، للنجف، الى كربلاء، الى كربلاء قدرنا نوصل يعني الى محافظات العراق بصورة عامة. المهم هذا الجهاز حبينا نراكم اياه اليوم، ومواصفات حلوة.